ما هو الاهلي ناويها، هو كده خلاص يا معلم. بانت المبشرات لفوز الاهلي بالدوري تاني. 50 نقطة. الاهلي بيوصل ل 50 نقطة بعد اكتساح وفوز مستحق على فاركو بثلاثية. متولي اسيست من معلول، شريف اسيست ولا اجمل من حسين الشحات، علي معلول اللي بيختمها وبيقول هو انا اعمل اسيست واشتغل ده كله واجتهد واجري واتعب وفي الاخر ما اخدش حته من التورته؟ يلا يا هاني هات لي ركله جزاء مستحقه. الاهلي بيقدر انه يسجل الهدف الثالث في اخر الدقايق. ولسان حال لعيبه الاهلي وجمهور الاهلي هما بيقولوا ما يجيليش نوم، ما يغمضليش عين الا واشوف في الدقيقه 90 او حاجه و90 وقبل ما الحكم يصفر جون علشان اقدر ان انا ابقى مستريح. الاهلي بيفوز على فاركو بثلاثيه تحت قيادة المايسترو البروفيسير الجديد للكرة المصرية، اللي من بداية الموسم وفوزه على الزمالك في السوبر، وانا بتكلم دايما سواء على قناتي الجديدة دي او حتى قناتي القديمة اللي هي بنفس الاسم على فكرة محمود عايد برضو، او حتى على التيك توك او حتى على الفيسبوك، وهتلاقوا على فكرة كل اللينكات دي في الديسكريبشن. ولكن دايما بتكلم وبقول ان كولر مدرب كبير جدا جدا. من اول ما جه قال انا عاوز واحد اتنين تلاتة. الادارة قالت له عينيا الاتنين وادي واحد واتنين تلاتة. يمكن في حتة الخط الهجومي كان في كلام كتير وان كولر عاوز مهاجم سفاح وطلب، ولكن ادارة الاهلي ما قدرتش انها توفر ده في الوقت الحالي. بس ادارة الاهلي هتوفر ده في الموسم الجاي، واسمع مني الكلام ده. ولكن الراجل اشتغل بالقماش اللي معاه. طب انا عاوز الاقي حلول. كهربا رجع له، دخله في الفورمه، وكهربا من جواه عاوز يرجع. عاوز ان انا ارجع واثبت للناس ان انا الفتره دي كلها كنت باهل نفسي وبشتغل على نفسي. هو ده بالظبط اللي خلى كولر وكهربا يوصلوا لنقطه ان احنا لقينا حل للخط الهجومي الاهلي. محمد شريف نفس الكلام، مهما يبعد ولكن لما بيرجع يبقى عنده برضه الحته ان انا لا، ده في كهربا بيخبط تحتي. لا انا عاوز يبقى في منافسه. في منافسه كولر صنعها. كولر عمل منافسه في كل الخطوط، بس خلينا لسه في الخط الهجومي. خلى كهربا وشريف الاثنين يتخانقوا مع بعض على مش بس يعني مين اللي يلعب، لا هي منافسه شريفه ما بين الاثنين، ولكن الاثنين بيحبوا بعض. شوف شريف اول ما جاب جون كهربا بره بيعمل ايه، شوف كهربا لما بيجيب جون شريف بيعمل ايه. بيرسي تاو موجود، حسين موجود، عبد القادر موجود، طاهر موجود، الوينجات شغاله. كريستو النهارده اللي بيشارك اصاب وطلع، وطاهر نزل بس بدا ان هو يعني كولر اداله، بس اصابه دي يعني حاجه من عند ربنا. الكندوسي هوبا يا معلم نزل بدايه المباراه وبقى كمان بيدخل، بقى له كتير بيدخل. كندوسي فارق بشكل كبير. مروان عطيه والناس اللي كانت بتقول صفقه فاشله، مرتضى منصور رئيس نادي الزمالك وبعض جمهور الزمالك اللي انا مش منهم خالص، اللي كنت نفسي مروان يكون عندنا احنا في الزمالك، ولكن مروان عطيه اللي بيثبت دلوقتي من وجهه نظري افضل خط وسط في مصر. افضل خط وسط في مصر. ازاي ده ما بقاش موجود في المنتخب؟ ازاي ده ما بقاش ليه دور في المنتخب حتى لو على دكه الاحتياطي؟ جوانب دفاعيه تلاقي، جوانب هجوميه تلاقي، حلول تلاقي، كل حاجه تلاقي. شوف مروان بعد ما نزل نص ملعب الاهلي بقى شكله ازاي. لان الشوط الثاني الاهلي كان نازل الشوط الثاني لا فاركو الافضل وماسكه كوره وبتهدد مرمى الشناوي، وتالق النهارده كبير للشناوي رغم ان عندي بعض التحفظات عليه الفتره الاخيره. بس خلينا في النهارده، احنا اولاد النهارده. النهارده كمان منعم ما كانش موجود، بس منعم من اللعيبه الجامده جدا، اللعيبه اللي انت تبدا معاها من تحت هجمات وتبدا هجمه من تحت منظمه. بس خلينا في اللي موجودين. هتلاقي الخط الدفاعي ياسر متولي منعم خالد الفتاح كمان موجود مع هاني او سد باك، رامي ربيعه مصاب. فهتلاقي ان في كل مركز نص الملعب. شوف ديانج، شوف كندوسي، شوف قفشه، شوف السوليه، شوف مروان، ما شاء الله فخري، شوف لعيبه كتير. ده شغل مين بقى؟ اداره، مدير فني، عاوزين نعمل تيم بننافس على بطولات كتير، عاوز كل البطولات عينيا الاتنين. وفر لي ده. قدرت الاداره انها توفر ده عكس انديه تانية. وزي الزمالك، احنا كزمالك ما عندناش الاداره اللي تشتغل بالحته دي. وعلى راي المثل ادي العيش لخبازه. لا امير مرتضى بيفهم في كره القدم ولا عمره لبس شورت وفانلة عشان يلعب كره حتى خماسي.
وكاداره مرتضى منصور شايفينه بيعمل ايه في الاداره، ولكن هو كان مش اسد ولا الكلام ده كله زي ما بعض جمهور الاهلي بيقول، او جمهور سوري جمهور الزمالك ما بيقول، او حتى شايفين شغل في نادي الزمالك. ولكن في نادي الزمالك الاداره بتتكلم اكتر ما بتشتغل، في الاهلي بيشتغلوا اكتر ما بيتكلموا، وهو ده سر النجاح يا معلم، هو ده سر النجاح. عاوز تشتغل خليك صامت، اسكت، خلي سكوتك يرد بعد كده بنجاحك. سيب اللي يتكلم يتكلم، واللي يقول عليك يقول، بكره لما تنجح هيتكلموا عليك ويقولك عملتها ازاي. القندوسي مروان كلام كتير كان عليهم، ولكن دلوقتي ظهروا بشكل كبير، والخطيب كسب الرهان. الخطيب مهما خد اساءات كتير من مرتضى منصور، ولكن دلوقتي بيحصد كل ده. خلاص يا معلم، ربنا يسامحك، يا ربنا يسامحك، ربنا هيجيب لي حقي. اللي بيشيد دلوقتي كل الكوارث اللي في الزمالك جمهور الزمالك للاسف، لا اداره واخده في دماغها اهميه ولا الكلام ده كله. ولكن بعيد عن ما اخرج عن الاطار ده، الاهلي بيفوز النهارده على فاركو باكتساح بثلاثيه، الاهلي يقترب من درع لقب الدوري المصري. ولكن كولر، لعيبه، اداره، ناس عاوزه تنجح، هو ده اللي بيوصلك للبطولات، بيوصلك للنجاح. كفايه عظمه لحد كده، سنين في حلقات جايه كتير. مليون مبروك للاهلي، ومليون مبروك لجمهور الاهلي، تستحقوا الفوز النهارده، وكمان اللقب اللي خلاص على الابواب. الجزيره. سلام.